هلا والله شباب، قبل لا نبدي الفيديو ونطببكم باعماق الفيديو، عندنا اعلان جديد على قناة صاحبي. شباب، شو تروحون لقناة صاحبي؟ قناة صاحبي هو امير جيمر. شو نروح نشترك بقناته ونحط له لايك ونقول له من طرف صديقك الغالي موستر العاب، ولا تنسون اللايك والاشتراك. ويلا نبدي بالمقطع، ان شاء الله اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. شباب، حطوا لايك واشتراك ويلا نبدي. وصلوا المقطع 17 لايك ونريد دعم اقوى ان شاء الله. شباب، يلا نبدي. هسه شباب نفتح اللعبة، ندوس play، ندوس هنا. هسه شباب هنا راح تطب لنا فارة، مكتوب فارة، راح تطب للمحل. وين يا شباب؟ هناخذ بعد وحدة، هاي اثنين. هين راح نحط شباب، نحط وحدة هنا وهنا، هنا نحط هاي الثانية نحطها هنا حتى نصيد الفارة. شباب، هسه اشوفكم شلون راح اصيدها. ما ادري شلون طلعت منه، صبرولي. بعد صادت وحدة فارة، انصادت شباب، صادت. هسه نفتح نفس، هسه توكم سمعتوا الصوت شباب، ان شاء الله نصيد بعدها. نحط ثانية هنا، نحط، ناخذ ثانية هنا شباب، وقعن نشيل هنا عادي ماكو مشكلة. واحد هنا صدت، انا شفته صدته، صادت بعد وحدة، ما خدينا بيهن شباب. هسه شباب نفتح نروح نشوف العالم شو تريد من عندنا، اكل نعطيهم. تريدين هاي لحم ابو الجبن، شو تريدين؟ هم نفسها اليوم، شو تريد؟ هم نفسهم ثلاثة شباب من هاي الاكلة. هسه اشوفكم وياها. طلع ماعونين على صفحة شباب، وينهن؟ طين ماعونين، منا ماعون منا ماعون، وهنا اثنين هن نحطهن. صادت، شفتوها شباب؟ استوى فاتت. هسه ام اللحم ام اللحم. هاي شباب، هاي اول واحد طبق يرادلنا توست، توست اثنين شباب، التوست نعدله هيج. يلا هسه نروح نحط على الطباخ، نشعل الطباخ على ما يستوي، نست وياه اللحم. نعوف البيضة، خليها نذبها هسه، نشيلها شباب. شلناهن، هسه نرجع للحم، نحط هاي نذبها هنا. هسه ناخذها نروح ناخذ لحمنا هنا، نحط هذا وهذا نحطه هنا. ناخذ جبن شباب، ناخذ شنو؟ جبن، هذا الجبن نحطه هنا. صارت وحدة، يمكن اثنين لحم شباب، ما ادري. اي شباب يمكن، ما ادري بعد. جبن حطيناها، اي صارت. هو اقول اعتقد صادت مرتين شباب، بس هسه لا ما انسى. اول وحدة تم. هاي وين، هاي وين؟ يو يو شباب، شفتوها الا شوي صادت. هسه صيدها شباب، هذا الفيديو ان شاء الله نصيدها. شو تقولون انتم؟ نصيده ان شاء الله. هنا شندوس هنا، هاي نحط الماعون مالتنا هنا، نحط جبن، طين جبن. وين الجبن؟ تعال، وقع الجبن، شيله شباب. هذا ماكو اي اشكال. بعد ما شلنا الجبن شباب نحطه هنا، نجيب توست. وينك يا التوست؟ وينك؟ هذا التوست الاول، هذا الثاني توست. هسه نمشي هون، حمصة نحمصة، اصبر. شوف شو موضعين احنا، نراد نشيل هسه استوهن. خلينا نشيل ذني وما نخليهم بالقاع. هسه بعد ما شلناهن شباب، نحط هاي اول وحدة، هاي ثاني وحدة. استوهن شباب، نشيل اول وحدة شالي، هاي ثاني وحدة شلناها شباب. نحطها، نذبها هسه حتى نجيب نقلي لحم. يستوي اللحم، الما يستوي شباب نحط لا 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 شباب ما نخليه لان يحترق. حتى نحافظ على المطعم مالتنا. شيله شباب هنا ونوديه الهم. هسه بعد ما شلناه شباب نعطي يا اللي يريد اكلي. هاش اعطيني فلوس، شو تريد؟ هاي سهلة، هاي سهلة. بتيتا جيت بيها تريد 2 بتيتا. بتيتا واحدة منا، لا نحط الخش، ناخذ بوتيتا ثانية. هيج ذب أول بوتيتا، نذب ثاني بوتيتا، نحط ايدنا الأولى وايدنا الثانية هنا شباب، نحطهن حتى يتقلن. هسه بعد ما يكمل، قبل لا يكملن ناخذ 2 من هاي، أول وحدة هاي حتى تستوي. خل نطفي الطباخ هسه نسويها. خلي هاي هيك شباب، نجيب هاي وهاي، لا وقعت، هسه نشيلها شباب. بس نخلي وين هاي. شوف شباب هنا شيل ماعون. يا شباب هذا الماعون شيله حطه هنا، هنا 2، 2 لو 1، 1 يعني هاي عندنا كامل. اللي يريد نسيته شغل هاي الطباخ، استوي الأولى، تنجيب ثانية، استوي الثانية. على ما استوى شباب حتى نعطي للعالم. اخذنا هاي شباب، لا وقعت شباب، لا ليش توقع ما ادري، خاف شوف انا اسرع، الله اعلم. هسه شباب نشيلها، بعد ما شلناها نوديها إله. هاك هذا الطبق لك، اعطيني فلوس. هسه انت شو تريدين بعد؟ نفس هاي من الساعة كانت هناك كلش. كمل اكلك وادفع الفلوس. هاي شباب فلوس ناخذ، صارن هسه فزنا. شباب هسه يقول هنا عندنا راح ينكسر ماعون، فشو نسوي؟ نمشي على كيفنا شباب. هسه شوف العالم شو تريد. يجون اثنين شباب. هسه شو نسوي؟ هذا شو تريد عمي؟ شو تريد؟ يلا قول ارد. انت هيش؟ انت هاي سهلة، ذني سهلات اثنين. هذا لي اثنين راح اسوي منها اثنين. هسه اسوي لكم شباب، هسه شوفوا. هسه شباب ناخذ بوتيتاية واحدة منها ثانية شباب. هسه نحط أول وحدة نقطعها، ثاني وحدة نقطعها، ناخذ هاي نحطهن حتى يستوون في الدهين. هسه بعد ما يستوون عدي شي نروح ناخذ ذب هاي، ناخذ شي منه نحط هذا هنا على ما نحط. هسه نشيل ذني شباب، نحط ذني الاثنين هنا، نحط هذا واحد بعد، واحد اثنين هنا بعد، واحد هنا اثنين، اثنين الثاني شباب. بعد ما حطينا منه اثنين ومنه اثنين، ذبحين اثنيناتهن ونجيب توست حتى يتحمص وياهن توست، لأن عندنا هواي شباب. هسه هيك هاي خوش فكرة، ما أدري شلون اجتني. فنوفر هاي وندوس هيك والتوست وهاي خليهن يتحمصين حتى قبل نطفي الطباخ. كلهن يستوون هسه شباب. بعد ما استوون نشيل اثنين اذا نذبهن هنا، شيل هاي وحدة، هاي الثانية. اكو طبقة يقولون راح يوقع من عندنا، ما ادري بعد من المطاري مكتوب اكو طبق راح يوقع. هسه شو نسوي؟ هات هاي هنا، نسوي هاي واحد من هاي، ها هي كمل اول طبق نشيله. نلزم على اول طبق، ثاني طبق، نوديه ثاني طبق شباب حتى نكمل كل هذني. سنحط هذا، نفتح الكتاب. ثاني طبقة راح نسوي هيج. فأول شي ناكمل ناهم عندنا صار، نشيل هاي، هاي نشيل هاي، نشيلهن. هسه شباب على كيفنا نوديه، لأن اكو عالم تريد. شنو ناخذ الفلوس شباب؟ بعد ما اخذنا الفلوس نحطهن عند الكاشير. نعم. هذا الكاشير، هاي اول نجمة. ليش مو ثاني نجمة؟ شي تريد؟ اي هاي ام البوتيك. هاي شي تريد انتي؟ يعني هاي ما حد يريدها، بس عادي عندي توست. هسه اشيلها هاي. عندي توست شباب، بس نجيب potato اله. هاي ال potato اخر وحدة ناخذ منها حتى نقليها يصير عندنا ذيج. هسه نشيلها نوديها على الدهن حتى تستوي شباب. قبل لا تستوي نطلع الوصفة مالتنا. وينها؟ ها شباب، بعد ما شلنا ذن شباب اثنيناتهم صار عندنا جاهزات. خب في الدهن شباب، اصبر هم بالدهن يصير التوست لو الا بالطباخ شباب. خل نحمره بعد لان يريده محمر بعد. روح حمر، خلي يتحمر شباب. بعد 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 على ما يكمل شباب نعطيهم قوة. ها هي كافي. لا هسه شباب نحطه هنا. ليش؟ ها ليش؟ لا شباب الوصفة شلون شي يريدون هسه؟ قطعت potato صارت هيج، حطيتها على النار. هاي عطب جبن، جبن شباب، هذا جبن. حطه على الطباخ شباب الجبن، جبن. اقول شنو هاي؟ هنا الجبن مو هنا، ها هنا الجبن شباب. حط الجبن على ما يستوي كامل، خلينا نخليه يكمل حتى نوزع له. هاي كمل الجبن. اقول هاي توست مو هيك التوست. شيل كمل عندنا الطبق شباب. هسه ذن الفار هسه كلها نصيدهن. ما اخلي فارة هنا. تدري هسه اسوي لكم هاي، بس عندي هذا شو يسوي هنا؟ حطه هنا. انا ما يجينا واحد. هذا طلع فرحان، يعني شنو؟ امورنا فول الفول. حتى نصيده ذني شو نجيب؟ ناخذ هاي 1 2 3 كلهن هنا. شو نسوي؟ هيج اليوم اشرد هنا ذني. شلون فاتن شباب؟ منا واحد ومنا الثاني، صعدت واحد، ساي بعد 1 2. اليوم اصيدشن ما اخليشن. هسه انا صيدشن. شيل هنا هنا، هاي كلهن هسه صيدن. شو مسويات؟ شوف شو مسويات شباب. نشيل هاي شباب هسه، شيلها. تعاي تعاي، نصعد هاي هنا شباب. شو نسوي؟ ايه هنا وحدة والثاني. شفتوا شباب؟ اوه يلا شوية بيها شباب. هاي كلنا هسه راح نصيد. شو تريد؟ شباب بدنا طبق ما حد يستخدمه لي هسه، ما حد يريده. يلا واحد منهم يريد من هذا الطبق حتى تطيح. لا هذا شو اسمه. شوف شباب قامت تبيض هاي، يعني شفايت لكم واحد اثنين. هسه كلهن هاي اكنسها، الان نكنسها. شو سوينا بالنحل شباب؟ لي هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك، وصلونا 17 لايك ونريد دعم شوية اقوى للقناة. ومثل ما قلت لكم روحوا على قناة صاحبي، ويلا باي، نتانيكم بالجزء الثالث ان شاء الله.